الحمد لله. علاش كنت غابر؟ موطور في ال fourrière، دابا نقلبو عليه. اجيو تشوفوا معايا. وعلاش مشى ليا الموطور لل fourrière؟ بزاف ديال الحوايج. دابا نقول لكم شنو طرا. وبسبب فيديو كان غيمشي لي، وبسبب فيديو مشى ليا الموطور لل fourrière. تخرج موطورك بوحدك هنايا. صاحبي ماشي موطورك، قولي نعاود نخرجو نعاود. اجي نشوف موطوري باين هنايا صح. عندي موطور كبير سكوتر. عندي واحد 34 جديدة. ضروري يكون في هاد القنش هادي. ويا صح. عندك من الدورة هنايا. في ال fourrière هو الموطور. ايه مول 350. ماطير ديالي مسكين عايش في ال fourrière العذاب. صافي انايا دابا نتحرك في حالاتي، واخا ال pneu عندي راه لقيتو مفيهش البرد، mais راه الحمد لله. سيمانه بلا موطور كشار تقريبا. الموطور علاش مشى لل fourrière؟ هذا هو السؤال، والاجابة غتكون هي inDrive. علاش مشى الموطور لل fourrière؟ مشى بسبب واحد تهز ورايا. نيت الدري تا هو هز في inDrive. الدري هزيتو معايا، ما هضرتش معاه، لا قلت ليه ال inDrive لا والو. دري بعقل ودري كبير تقريبا، راه عنده جيل 30 سنة. mais وقفنا في ال barrage، وقفنا في الضوء الاحمر، وقف ليا واحد البوليسي قال لي الوريقاش، عطيت الوريقاش. ديك اللقطة ملي عطيت الوريقاش قال الدري اللي معايا اجي معايا، قلت ليه صافي. ملي مشى معاه صافي الاخر une fois هضر معاه اش عارف، قال لي inDrive. جاز لي ال moteur dépannage، وهنا غيبدا العذاب ديال بصح. قضية فيها محضر وفيها موطور غيمشي ل fourrière 15 يوم، وقضية فيها غرامة ديال 1000 درهم اللي باقا ما جاتنيش، اللي باقا كنتسناها ثاني غتجيني عاد نمشي نخلصها. ايوا صافي هذا هو المشكل الكبير اللي طحت فيه، واللي بغيت الدراري يطيحوا فيه هو ملي تبغي تهز معاك شي واحد في inDrive، سوا في اي application ديال النقل السري، اش هزو معاك شي واحد خاصك تقول ليه شنو كاين، ولا هزيتي معاك شي واحد بعقلو. وبعد من les Africains، حيتاش هما معروفين، راه inDrive معروف les Africains، اي اجنبي كما كان، سوا les Africains سوا اي اجنبي كما كان، بعدهم منهم الدراري. وهذا ما كان، الحمد لله داز السلامات. واخا خلصنا شوية ديال الفلوس، يعني fourrière dépannage، شل التلاويح، شل الجرجير، صراحة هادشي خاص يدار ليه الحل. لذلك انا واحد من الشباب اللي كنقرا كاري في كازا، شنو غندير؟ عندي موطور اللي هو غيكون سبب الدخل ديالي باش غادي نخلص سوا ال formation ديالي اللي كنقراها، سوا باش غناكل ونشرب، باش نخلص كرا. inDrive راه هي باش كنعيشو. لذلك ماشي زعما قلنا لكم عطيونا شي حاجة اللي ما كايناش، mais راه حاجة عادية، هادشي خاصو يدار ليه الحل، لان هادشي راه وصل لواحد ال niveau اللي طالع بزاف. انا ماشي اي واحد. Mais راه كل واحد وظروفه. انا خارج خدام في inDrive لاني انا عندي ظروف كما قلت لكم، كنقرا، عندي كرا، عندي ماكله وشراب، بزاف ديال الحوايج. انا ملي غيتشد ليا موطور غنحس بالحقره كمواطن عادي normal، مخلص l'assurance ديالي، عندي ورقة règle، عندي permis ديالي. عندي مشكل كبير ملي يتشد ليا الموطور، وبسبب الموطور وليت مريح تقريبا اكثر من سيمانه، يعني تقريبا 15 يوم وانا مريح في الدار. اقسم بالله وصلت للعظم ديال بصح، مبقى عندي باش ناكل نشرب، الكرا تا هو جا في دقه. هاد الفيديو كنت داير فيه بزز، الوقت ما كاينش، الكانه مشات بسبب هادشي اللي وقع. يعني انا دابا حاليا مبقيتش نخدم في هاد inDrive، غنمشي نشوف شي حاجة اخرى، يعني ما عندي ما ندير. نولي ثاني ماشي ليا موطور الفوريان، وانا مخلص بزاف ديال الفلوس، ماشي غير شوية، بزاف ديال الفلوس باش غير نفاريها وتسنى غرامة. يعني هادشي راه مشكل كبير. كنطالبوا من اي واحد عنده سلطة يقدر يغير هادشي، يدير له شي حل، لان هادشي راه مشكل كبير، سواء من الدولة سواء من les supports ديال l'application. المهم هذا خاصو يدار ليه الحل. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.